أفاطم لو رأيت الشمر يدنو من الحسين وهو القاتل العجل. يقول وقد أعيته الجراحات وضاقت بابنك السبل. وهذه البيت ما ردده أحدا وما أعطاه الله حاجته. أنا قلت اليوم، يقول أفاطم لو رأيت الشمر يدنو وهو القاتل العجل. يقول وقد أثخنته الجراحات وضاقت بابنك السبل. يقول الحسين من إجا ضاقت السبل به، لأنه ما يقدر يدفع عن نفسه إلا الإمام الحجة. يقول يبيد مدن بكاملها، يعني يقول ماكو شايل سكينة قدامه توقع. قصيدة طويلة. قال لي قاعد خلنا نسوي لك مجلس اليوم اردبت شيء. قال لي متعجب انت، يحجون الربع، خلنا نحكي لك قصة يعني على وزن قضية دعبل. أفاطم لو رأيت الحسين مجندلا، هذا يقول له أفاطم لو رأيت الشمر، شو تسوين؟ الحسين ميت، شو ما راح تسوي؟ هو انقتل بعد ما سوي شيء. بس هذا يقول له أفاطم لو رأيت الشمر يدنو وهو القاتل العجل. يدنو بعد ما جاي يدنو، والحسين ما يقدر، السهم ضاربه بالكبد وطالع من وراه كلمي. يقول بالقصيدة يقول والدم كالميزاب له سيل. يقول ما يقول سيل، يقول يجري، عارف شلون؟ ويحكي قصيدته مرعبة تبكي. يقول شو راح تسوين؟ يقول هل كشفت عن محياك وندبتي اين ابا الفضل؟ يعني مشكلة. يقول عليك ان تبكي على الحسين، ما يفيدكم غير البكاء على الحسين واللطم على الحسين، ما يفيد والله، ما يخلصكم كل شيء. قال انا موجود وياه ما يخلصكم، لان احنا يوميا نعرف شو يصير بالعالم.